السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو اليوم ان شاء الله غادي يكون على لامبارفي. شفنا من قبل بريزون، باسي ريسون، باسي كومبوزي. بقيت في لاكوتي ديال الباسي وغادي نديرو ان شاء الله اليوم لامبارفي. Qu'est-ce que l'imparfait? L'imparfait exprime et décrit des faits et d'actions dans le passé en soulignant le déroulement ou la répétition de ceci. C'est le temps de récit en premier lieu dans la langue écrite. عندنا شنو هو l'imparfait? L'imparfait هو كيكسبريمي لينا واحد كيكسبريمي كيديكري لينا، يعني كيعبر لينا وكيوصف لينا واحد لي في وواحد لاكسيون، واحد الحدث، واحد الشيء اللي هو طرا لينا في الباسي. الباسي سي لامبارتي كتعتبر في الماضي البعيد، كيف ما قلنا في الباسي كومبوزي كتعتبر الماضي البعيد، سي لامبارتي كتعتبر الماضي البعيد. غير هو كاين فرق ما بين هاد الجوج، ما بين لو باسي كومبوزي وما بين لامبارفي. الباسي كومبوزي كيف ما قلنا في الفيديو ديالو اللي درت عليه، انه كياخذ لنا واحد المده اللي هي وجيزه، يعني ما كيستغرقش لينا بزاف ديال الوقت. باغ كونطخ لامبارفي لا، العكس ديالو. يعني فاش كيكون طاري لنا هذاك الحدث اولا كندير واحد الحاجه كياخد ليا واحد المده اللي هي طويله شويه، يعني مده باينه، كياخد ليا ساعه، جوج سوايع، ثلاثه سوايع، هذا نهار، يومين، 3 ايام، يعني هذاك لي في راه خدا مده طويله باش حدث لينا في الماضي. وغالبا هو كنستخدمو حتى مثلا امتى كنخدم انا بلامبارفي. لامبارفي مثلا كنخدم به في لا ديسكريبسيون، فاش كنخدم في الوصف، بغيت مثلا نوصف شي واحد، لا ديسكريبسيون دي بيرسون كنخدم بلامبارفي. لا ديسكريبسيون دي سيتوياسيون غادا نوصف واحد الحالات اولا هكا، واحد هكا كنخدم بلامبارفي. مثلا فاش كيكون عندي لا ريبيتيسيون، واحد لي في ولا واحد لاكسيون، يعني طرا وتعاود طرا وتعاود في الباسي. في هاد اللحظه هادي فاش كنبغي انايا نديكري اولا فاش كنبغي نراكونتي باغ اكزومبل، كنخدم بلامبارفي. وغالبيه لي غومو وهذا اللي جيتو كتشوفوا فاش كيبداو الغومو اولا هذا كتلقى ايتي ان فوا ايتي لو فيرب اتر في لامبارفي. كنخدمو في او ديبي ديال ليكريتور بزاف بلامبارفي. سي بون. كيف ما تشوفوا معايا هنايا، ها هو الشريط ديال الزمن اللي استخدمناه في جميع لي طون. ها بريزون، قلنا الباسي ريسون قريب للبريزون، عندنا الباسي والامبارفي بجوجهم راهم الماضي البعيد. غير هاد لامبارفي يقدر يكون كيبدا من هنا ويسالي هنا، انا غير حطيته هنا، هذه غا افتراض وصافي. اما هو ماشي هو مورا الباسي كومبوزي، راه ممكن الباسي كومبوزي يكون واسط من لامبارفي. طبعا بارفو كنكون كنديكري شي حاجه ممكن كنخدم بالباسي كومبوزي حيت كنحتاجو. سي بون. غنمشيو دابا لي تيرمينيزون ديال l'imparfait. شفنا في البريزون لي تيرمينيزون ديالو باسي ريسون اي le passé composé. L'imparfait كيتعتبر ما بين لي طون سامبل، ماشي طون كومبوزي. كيتعتبر l'imparfait في الخانه ديال الباسي ديال لي طون سامبل. Pour former l'imparfait, on ajoute les terminaisons suivantes au radical présent de la première personne du pluriel. Ces terminaisons sont les mêmes pour tous les groupes. ها هما les terminaisons ديال l'imparfait. La première personne du singulier AIS, هي je. Deuxième personne du singulier tu, AIS. Troisième personne du singulier il, elle, on, AIT. Première personne du pluriel هي nous, IONS. Deuxième personne du pluriel هي vous, IEZ. Troisième personne du pluriel il avec S, elle avec S, AIENT. القاعده اش كتقول لك؟ on ajoute les termes suivants au radical de présent de la première personne de pluriel. انا باش نصرف اي فعل في لامبارفي خاصني نكون عارف الفعل بعدا في البريزون. ملي تنكون عارفه في البريزون كيسهل عليا لامبارفي. علاش؟ حيت انا كنستخدم لو راديكال ديال البروميير بيرسون دو بلوريال. ها هي فيزيت، هو عندنا فيزيتون، نو فيزيتون. لو راديكال هو هذا اللي بالزرق، هذا هو لو راديكال. انا هو اللي كناخذ كوم راديكال في لامبارفي. ها هو هنا فيزيت فيزيت اكسيتيرا. كنحيد ليه هاد اون اللي هي تيرمينيزون او بريزون، وكنزيد ليه لي تيرمينيزون ا لامبارفي. هاد لي تيرمينيزون راه هما نفسهم بالنسبه لجميع لي جروب، سواء يكون لو فيرب كينتمي للبروميي دوزيام او بيان تروازيام جروب، دائما كيبقى عندنا
نفس لي تيرمينيزون ونفس القاعده كتطبق فيهم كاملين. كنمشي للبروميير بيرسون دو بلوريال في البريزون، كناخذ ليه لو راديكال ديالو هو اللي كنحطو كوم راديكال في لامبارفي وكناجوتي ليه لي تيرمينيزون ا لامبارفي. سي بون. نمشيو للمثال تاني في الدوزيام جروب. فيزيتي راه فيرب دو بروميي، دابا غنشوفو فيرب دو دوزيام جروب. ها هو فينير. فينير او بريزون ها هو غنمشي le première personne de pluriel. Nous finissons. ها لو راديكال غنشد هاد لو راديكال غنحطو في لامبارفي وغادي نزيد لي تيرمينيزون ا لامبارفي. المهم هو ضروري نكون كنعرف لو بريزون ديال لو فيرب باش يسهل عليا لامبارفي، حيت انا لما عرفتش لو فيرب كيفاش كيتصرف في البريزون راه 100% غنخطا في التيرمينيزون في لو راديكال ديال لامبارفي، حيت لو راديكال ديال لامبارفي كيتبازا لينا على حساب لو راديكال ديالو فنو في البريزون. سي بون. غنشوفو ديال troisième groupe. Troisième groupe خدينا partir. ها هو partir au présent de l'indicatif. فنو عندنا partons ها part. غنحيد هاد او ان اس وغنحط لو راديكال في لامبارتي في كاع لي برونون بيرسونيل وغناجوتي لي تيرمينيزون. لي تيرمينيزون كيف ما قلنا ثابتين بالنسبه لي 3 جروب. بروميي دوزيام تروازيام عندهم نفس لي تيرمينيزون اي اس اي اس اي تي اي او ان اس اي او زد اي او ان تي. كيف ما بغى يكون هذا الفعل كيف ما بغى يكون كيطبق على نفس القاعده. عندنا فعل واحد في الكونجيغاسيون كامل ما كيطبقش عليه هاد القاعده، هو لو فيرب être. حنا غادي نشوفو avoir être à l'imparfait. Le verbe avoir est régulier. Seul être est irrégulier à l'imparfait. عندنا être هو الوحيد اللي ما كيتبعش لينا هاد القاعده في الكونجيغاسيون في l'imparfait. عنده كا اكسبسيونيل. بحال avoir في البريزون راه nous avons ياك. هذا هو nous avons او ان اس. شنو لو راديكال؟ هاهي اف هو لو راديكال، او ان اس هو التيرمينيزون. تنحيد او ان اس كنحط هاهي اف كلشي وكناجوتي لي تيرمينيزون ا لامبارفي. هاهي اي اس اي اس ديزولي اي تي اي او ان اس اي او زد اي او ان تي. être لا être كا بارتيكولير نقدروا نقولوا بحال هو خيط ديال فو، هو خيط لو راديكال ديال فو. حيت فو عندنا فوزيت او اس حيدنا لها هاد او اس وزدنا ليها لي تيرمينيزون اي اس اي تي اكسيتيرا. سي بون. هذا هو لامبارفي. هادو هما القواعد ديالو. قلنا ان فيرب واحد اللي ما كيتبعش القاعده هو لو فيرب اتر. باغ كونطخ تو لي فيرب او فرونسي كيتبعوا لنا نفس القاعده. كناخذ لو راديكال ديال نو او بروميير بيرسون دو بلوريال في البريزون ديال اي فيرب كيف ما بغا يكون. كنحيد داك او ان اس كناجوتي لي تيرمينيزون ديال لامبارفي اللي هما اي اس اي اس اي تي اي او ان اس اي او زد اي او ان تي. كنتمنى نكون فدتكم ديزولي فدتكم هاد الفيديو هذا وتكونوا عرفتوا شنو هو لامبارفي، شنو هو الفرق ما بين لامبارفي وما بين الباسي كومبوزي، رغم انهم هما بجوجهم ازمنه اللي متعلقه بالماضي البعيد. اذا كان عندكم شي سؤال او شي حاجه خليوها لنا في لي كومونتير. ما تنساوش تدعمونا بسكرايب، لايك، تفعيل الجرس، وان شاء الله في فيديو جديد باذن الله.